السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم وصفة الحامي أو الكارانتيكا، وصفة ناجحة 100%، ما نحتاج فيها لا بيض ولا حليب، وطريقة التحضير سهلة جدا. إذا نمر طريقة التحضير. في إناء نحتاج غرفية ونص حمص مطحون، نضيفو لها مغرف كبيرة ملح، مغرف صغيرة كمون، مغرف صغيرة حبة كحلة، نص غرفية زيت، ونضيفو 5 غرافي ماء وربع، 5 وربع ماء. بعد ما نضيفو كامل الماء نخلطو المكونات ملعقة ولا بال fouet حتى لي يتجانسو المكونات. كي يتجانسو نتابعو هذه الطريقة في الخلط، اللي هي نجيبو إناء ونبداو نفرغو فيه هذا الخليط، نكررو هذه العملية حتى اللي نشوفو الخليط جا فيه هذاك الزبد من الفوق. يعني هنا ما خلطو لا بخلاط كهربائي لا والو، فقط نتابعو هذه الطريقة. من بعد مباشرة نحطوه في الصينية اللي كنا درنا فيه الزيت من قبل، ونديروه مباشرة في الفرن اللي يكون ساخن من قبل أكيد. وهذا هو الشكل النهائي نتاعه، شكله رائع وكذلك المذاق نتاعه رائع جدا. هذه الوصفة ناجحة 100% على ضمانتي، جربوه واعطوني رايكم. مع السلامة.